هاي حبايب قلبي، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. بفيديو اليوم رح نعمل فتة حمص على الطريقة اللبنانية بطريقة كتير سهلة وبسيطة. قبل ما بلش الفيديو ما تنسوا تكبسوا زر الاشتراك وتفعلوا الجرس لضل يوصلكن كل شي جديد. وهلأ خلونا نبلش. بالبداية رح اهرس توم واخفقن مع اللبن، وإذا بدنا فينا نحط شوي صغيرة طحينة، وكمان رح اسلق الحمص. مثل ما قلت لكم الطريقة كتير سهلة وبسيطة. رح ارجع اقلي خبز وكسرهم بهيدا الشكل واسكب فوقهم الحمص، وكمان منقلي الكاجو مع شوية زبدة لحتى يعطونا هيدا اللون مثل ما شايفين، ومنقلي لحمة مفرومة بهيدا الشكل. وهلأ رح نروح على الطبقة الثالثة. رح نسكب اللبن ونرجع نضيف اللحمة، وآخر شي منضيف الكاجو بهيدا الشكل. هيك صارت جاهزة عندي. شو رأيكن؟ اكتبولي بال comment. وهيك منكون وصلنا لنهاية الفيديو. ألف صحة وهنا على قلبكن يا رب. إذا عجبكن الفيديو ما تنسوني من ال like وال share للأصدقاء ليشتركوا هني كمان. بحبكن كتير كتير. انطروني بفيديوهات جديدة. bye bye.